السلام عليكم الكبيده ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم فيديو جديد، فلوق جديد. اليوم ما معايا حتى شي واحد، معايا هي انا واختي صافي. اليوم نهار واعر بزاف. اليوم النهار ديال عيد الام. كنحيي كل ام مغربيه، كنقول لك كل عام وانتينا بخير. الله يحفظ لك لوليداتك ويطول لهم ربي في العمر ويخليك حداهم حتى تشوفهم كيف ما كتمنى ان شاء الله يا ربي. واللي ما عند شي الدراري الله يرزقها بالذريه الصالحه ان شاء الله. واللي يتيم، حنا الامهات ديالنا هما ديالكم، يعني فغيمون راكم في القلب والله يخليكم دائما فرحانين. والله يرحم جميع الامهات والاباء اللي عندهم الوالدين ديالهم، الله يرحمهم يا ربي في هذه العواشر المباركه. المهم اليوم ان شاء الله يا ربي نهار واعر بزاف كيف ما قلت لكم. انا على واحد سوربرايز ماما ان شاء الله يا ربي. عملنا واحد الاحتفال بعيد الام وتصافقت انا وراجل خالتي وخالتي باش يعيطوا لها ويعرضوا عليها، يقولوا لها اجي عندنا باش الدار تبقى خاويه، راه باش حنايا انا واختي نوجدوا الحاجات وعجبنا واحد الهديه اللي شحال وهي كتمناها. دابا غنمشيو نجيبوها انا واختي. دابا جبرتوها هي ان شاء الله، خرجت مشات عند خالتي، زعما خالتي عرضت عليها وحنا ملي عاد كتجبر مفاجاه. شري مفاجاه هي احتفال بعيد الام، وخاصه حق لينا في حقها. واي واحد كادو قليل يقدر يكون اهم حاجه في الحياه، ماشي ضروري يكون شي كادو كبير. الام سبحان الله كتفكر بشي حاجه بسيطه كتجيها قداش. والله يحفظنا الامهات ديالنا وصافي. وهادشي اللي كاين. دابا غادي نمشيو انا واختي نتسخروا. هانتوما غتمشيو معانا ان شاء الله، شوفوا شنو غادي نجيو، تشوفوا التحضيرات ديال كلشي. المهم كنا غادي نزوقوا الدار مزيان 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 باش تدخل كلها بالورده، تدخل تجبر مفاجاه ان شاء الله. معرفتش كيفاش غتكون ردة الفعل ديالها مخلوعه، حيت نتوما عارفين هي تعبت معايا بزاف هاد الايامات، كتخرج معايا هذا. قلت اصلا نفرحوها شويش وصافي. يلا هو معايا شوفونا مفاجاه. يلا هو معاه. اليوم حتى هو مشارك معنا في المفاجاه ديال ماما. ما عارفه حتى شي حاجه، ما عرفت حتى شي حاجه. بابا حضر معنا، حضر ناظر فرحان. المهم عارفين شنو غتكون ردة فعلها. يا ربي تفرح يا ربي، انا مخلوعه الصراحه. المهم يلا نمشيو دابا نتسخروا. واحد بقينا في الدار باش يعس لي على ديك الصغيره اللي ستيتلين خوتي وصافي. هادشي اللي كاين. يلا معانا. جبتونا في الطريق انا واختي باش نجيبو الزواق وديكشي، و ابخي غادي ندوزو من واحد الريكالو الصراحه شحال كتمناها فريمون. ما عرفتش غتكون ردة الفعل ديالها، لا اعلم. وصافي يا ربي تفرحها يا ربي. وي شحال كيعيط لي خالتو. قلت لكم هادشي اللي كاين. وصافي انت نوصل ان شاء الله. وديك الساعه نوريكم شنو غادي نعملو. تجهيزات كاملين، تحضيرات. والله الا عيطت من خالتي دابا قلت لها اش كتعملوا؟ قالت لي راه جباتينا جالسين. قلت لها صافي راه كل مره زعما انا ناعسه. قالت لي داك الشيء. قلت لها خالتي ناعسه حتى شحال لا رجعني نعاس حيت فقت بكري اليوم. ايوا صافي هادشي اللي كاين. يلا دابا نشوفوا هاد السوربريز كيفاش غادي تخرج ان شاء الله يا ربي. تبارك الله عليكم قايله في عيني بزاف. او ماي جاد. باغا خاصك فيتامين بي ياك راه دي فيتامين دي مزيان ليلي. وصافي هادشي اللي كاين. المهم فيديو كيما شفتوني جبت محل ديال الورد ديال اللي كنجي عنده دائما صراحه. كيعرضوا اثمنه واعره وعندهم داكشي توب صراحه. انا كنتعامل معاهم بزاف، شي حاجه فظيعه وتبارك الله عليهم. دابا غنمشيو نديو الورد لماما. المهم غنوصل داكشي وانا معاكم. نوصلوا للدار وديك الساعه نشوفوا كلشي ان شاء الله. جبتونا
بعد مشينا جبنا الورد، جبنا الملاح باش نذوق به الطابله باش وصافي هادشي اللي كاين. دابا غنمشيو للدار، تعطلنا شويه باقي ماشي مشكله عادي، باقي بكري. دابا مشيت ديك الساعه نجيبو الطاقطه وغادي نجيبو واحد الكادو عاود جوج لي كادو واحد، المهم جوج لي كادو جوج. يلا نتوما معايا حتى نوصل ان شاء الله. انا جيت مور الهديه اللي عند ماما ان شاء الله حياتي يا ربي تفاجئوا خاطر ما عرفتش بكري هي دفعت فيها ديجا، ولكن ما عرفتش بلي غادي نخرج ولا اليوم فهمتي. وصافي هادشي اللي كاين، المهم نشوفوها معايا مجموعين. بدات انا جبت لك كادو، تمشيو للدار تشوفوا شنو هو في الكادو. باقي واحد كادو اخر هذا عيوصلني وصافي هادشي اللي كاين. وتبارك الله عليكم دابا غنمشي للدار. دابا خاطري قايله تبارك الله علينا بزاف، ملي خرجنا حنا للزنقه. ايوا صافي دابا غنمشيو للدار نحضروا تجهيزات تحضيرات. يلا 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 معايا. المهم الكبيده ديالي جاتني عاد دخلت للدار كما قلت لكم. جبت كادو نوريكم شنو هو الكادو. هذه كادو شحال هي خاصه وشحال هي كتشوفها كدوز من تما كتقول ما كرهتهاش. والله العظيم كانت دفعت فيها شويه، ولكن دابا انا كملت لا خرجت انا ما متوقعاش حيت شحال هذه هي دفعه فيها والله. ولكن انا نوريها لكم دابا. عرفتي ما شنو يكون رد الفعل ديالها. اجي تشوفوا معايا. بلاي واحد جوج ثلاثة. او ماي جاد طاحت لي الورقه ديالنا مش مشكل كما كتشوفوا. خميت مام هذيك هديه من عندي لامي الغاليه، واخا قليله في حقها صراحه سهل كتار وكتار، ولكن انا باقي فرحه اكثر واكثر. وصافي وهذا الكادو الثاني انا نوريكم كادو ثاني حتى هو اللي خديت لها. هذا الكادو الثاني اللي هو كادر بالفوتوز ديالها. كنقول لك شكرا يا اكرام بزاف على الكادو تاعي. اي حد لا تولي اللي عاد لا تولي عندها الخدمه الطوب تبارك الله عليها. انا خليكم ديما ديالها هنايا في الصندوق الوصفي في الشاشه، واللي بغى حاجه يعدل بحال هذا مرحبا به عندها. صراحه كتمن اثمنه جد مناسبه. وصافي وصيت على هذا ولا هذا الكادو زائد باقي التارته. وانا التارته دابا غادي نفتحوها تارته وعملنا لها مفيفخات شويه ديال الملاح كيما الشومه. دابا حنا غنوجدو باش يكون خالتي اجي اقول هادشي تقول لها صافي يلا نمشيو بحالنا يلا زعما شي حاجه بحال هيدا. ما عرفتش شنو تقولها مثلا. تقدر تقولها مثلا ولادك يعيطوا ولا شي حاجه اولا ما فيهم الجعل حاجه باش تجي تجبر المفاجاه. وصافي هادشي اللي كاين. شكرا بزاف لكم وانا غنحضروا التحضيرات وتشوفوا ان شاء الله كيفاش غادي يدوز هادشي. المهم الغزالين ديالي عرفتي دوبا خاتني قايله نهار كامل وانا كندور. درنا تاخرنا ترتا الورد ملاح بزاف كادوس يعني فريمون تبارك الله. مي اكرام تبارك الله حركات اللي وعدت لي الكادر ما شاء الله وصلت لي يا ربي الحبيب كتشي هذا وصلت لي زعما الكادر هذا الموطع قريب للدار ديالنا بزاف. وحتى لا الفازون ديال الكاطو تبارك الله وصلت لي دغيا. انا هذا الكاطو تبارك الله دائما كنتعامل معاه عندها واحد اللوغو في ليطارت ماشي عاديه مره لوغو توب ديال الترطه. انا كنهضر دابا على الترطه. وبالنسبه للمحل ديال الورد هو غني على التعريف، كيعملوا اثمنه جد مناسبه فريمون يعني الصراحه كاملين كنشكرهم. كنشكر كذلك شنو اخر عندك شي واحد يقولوا لي علاش نسيتينا وعلاش ما حيت دابا انا والله الا دوخه دقيله باقا فراسك تعرفوا القيله ديك مشى حتى بقى راسك مشيتي مول الورد وهادو صعيبه شويه عسى على رجلنا مش ورنا لا تاكسي لا شي حاجه. وصافي دابا غادي نبداو التحضيرات نوجدو غادي نعملو مانطي البياض وداك الشيء ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله كنتمنى تكون عاد تعجبها هاد المفاجاه السربريز. دابا ما عرفتش واش خالتي غادي تجيبها ما فهمتش، ولكن ان شاء الله يا ربي انه
خالتي غادي تجيبها، نقولوا لها يعني قول لها ولادك كيعيطوا لا يلا نمشيو ولا شي حاجه. المهم ديك الساعه اولا تتسالي هي بالراسه ديك الساعه. المهم جبت المفاجاه وانا نصوركم الاحداث كاملين تشوفوا ماما فرحانه ان شاء الله يا ربي. وصافي هادشي اللي كاين. وانتم معايا في الفيديو ديال اليوم. صافي كنحماق عليكم انا نشدو داكشي نوريكم. المهم هنايا جبت برينغيس باش نعملها في الطابله، زبقه كويسلات برينغيس كتجي مزيانه كيف ما قلت لكم. ها هي ما عندي نفخات رجال نفخهم لي عاونوني نفخ. خديتها هي تعاوني عندك السفل. المهم انا جبت النفخات هما باقي طبقه وحده باقي جوج هما. شوفوا بغيت نوريكم المنطق اللي غنعملو ها هو. المهم انا ما نقدرش نفخ هادشي كامل راه بزاف ويلي اصلا نفخات قاصحين نفخهم لي خديتينا وصافي. هي الصراحه حق الله. المهم الكبيدات الفرق قربت تجي دابا كيك ديما كنحسوا بديك الخلعه وديك الشيء ديال الاقتراب ديالها ماشي ان شاء الله. وصافي غنشوف شنو عتكون ردة الفعل ديالها. انا عارفه كنتو نتوما دابا مخدوعين بحالي كتقولوا كيفاش هادي مفاجاه فرحوا بها ولادها وكذا. اي والله يفرحكم نتوما والله يجعلكم تفرحوا ومعاتكم باي حاجه ان شاء الله يا ربي تكون فيها الخير والله العظيم. وصافي هادشي اللي كاينه كبيدات نديو معانا ان شاء الله يدوزكم مزيان وعلى خير. دابا صافي الكبيدات احنا نعاودو الطابله وديكشي نوريكم. هاي كيف كتشوفوا فتحوا لو كاطو تبارك الله. لو كاطو واعر بزاف ما شاء الله تبارك الرحمن. ايوا صافي هاتو معايا تشوف معايا تفتح ما شاء الله يا ربي. اوه ما شاء الله شحال كيخمق تبارك الله. تخبل ما شاء الله. طاحت الوريده ماشي مشكل. المهم حنا كنلصقوها كيف ما كتشوفوا الديزاين غزال تبارك الله. شوفوا قلب صراحه غابون 10/10 مولا ستارت اب فريمون شي حاجه توب والله الا توب. شوفوا كما كتشوفوا مكتوب هنايا كارت فيزيت ديالها عندها مذاق كيحمق قسما بالله الا عدلتو عندها ما غتندموش ديوها عندي. عندها الترطيب كيندير نوازيت نوا داكشي اللي كيعجبنا حنايا. انا كنشاركها معاكم والله الا زعما فريمون واعره بزاف ما شاء الله. شنو كتبت تما؟ ستي الحبايب امي توريه. ستي الحبايب امي توريه. اللي ما كيعرفش اسم ماما راه اسمها توريه. ما هاد المنبر وصافي. احنا غنساليو الطابله كامله ونوريكم ان شاء الله الديزاين الفتحات. المهم شي حاجه مزيونه الله يجعلني فرحه دائما وقبل شي عيد الاب ان شاء الله. ونعملو عاود شي حاجه كيف ما كتشوفوا هادشي غزال عجبني الصراحه طلع مستوى. اللهم انا كنتسناها دابا نلبس واحد الكسيون هادي فتحها المبيض بدلت شويه وصافي. هانتوما معايا تتصل ان شاء الله تشوفوا كلشي. الله يحييكم. هو العادي والنبي صلى على النبي رسول الله. بابا ما طلع انا قاعده في التلفزيون
حسب الله. بنتيني بحال المريضة بدات تسكسك من شويه. اليوم بصح عيد الام. عيد الام انا اللي كندوز عليها سنيده شنو كتعرفوني كيعجبني الورد. ماشي عارفه.
عندي غنطق لك الشيء وما جاتك مفاجأة؟ صراحة جاني داكشي غير تنسي. مقدرش نوصفو. الله يفرح كل ام بوليداتها. امين. وديك التعب اللي تعبت معاكم دوزت يعني كنسى خاطري كنسى كلشي صراحة. فرحتوني الله يفرحكم. واخا زعما صراحة باقا مبلتينا مصدومة. باقا مصدومة. باش ما نويتش تا ماما رشيده كلشي فين. انا كنت عند اختي كتقولي تينا صفرة اجي نعدل لك شويش كنقول لها لا خليني. كتقولي لا مشي عند محمد بعدا مسكسفه شويش ماشي هكا صفرة مريطه. كنشوفها كتجيب ديك الماكياج وديك بالعاد الحاجات ما طاحتش عليا الصراحه. والله ما طاحت عليا تا ماما عرفتي ما جافنيتي مزيان والله. انا ما عرفاش ما عرفاش لا انا ملي كنا كنسيت ملي كنا كنتغداو قلت ماما اليوم عيد الام ياك. تا ماما مسكينه بدات كتغمزني برجلها كتقول لي اسكت لا وكيله غدا هو كده تنقضي. انا قلت غدا باش ما تعيقش. قلت زعما تنغدا. فهمت. اصلا انا ما عارفاش يصير. صحتك الوالدة تستاهل كل خير، تستاهل كتار من هيدا. كتأثر عليا وعند محمد تا هو معاكم اللي زيد تفاجأتي. تا محمد معاكم أبا تحية لك. وقف معنا الدواء. هشام فرح بيا. كتشوفوا ماما فرحانة دابا بزاف وكتشكركم بزاف على الكومنتيرات ديالكم. فرحة لا توصف. ياك هاي اش بغيتي في الورد؟ الله يخطيكم عليا وليداتي كاملين. امين يا ربي. باش امين يا يا ربي. ربي امين جميعا ان شاء الله يا رب. جميع المسلمين. بارك الله عليكم. احنا نقطعوا له كاطو ونردوا. اصلا ما عندها ديجا قيسنا الترته ديالها. كيفاش عندنا؟ لا عندها كتحمق. بزاف مستوى الصراحة ما شاء الله عليها. اي والله داكشي كتحمق كتحمق. بغات تخدموا غير داكشي اللي غالي. وكادر كيف جاك الاكرام سانتا. شكرا بزاف اكرام السمطة الصراحة داكشي واعر. والبوكيت فلو ما شاء الله عليك. يحمقني بعدا انا اصلا عندهم الورد واعر ديك الناس بزاف. كنشكر وليداتي بزاف فرحوني الله يفرحهم. غرد عليهم الله يصلح كل وليدات الامه يا ربي يكونوا مهديين ومرضيين. كنشكركم بزاف فرحتوني الله يفرحكم يا ربي الحبيب. ودابا شنو دابا عاوتاني؟ نقطع. غتقطع الترته. يلا صلاة رسول الله إلى جاي سيدنا محمد اللهم عجل العلي بارك الله والصلاة عليك يا رسول الله. لا تقدر تصلي. برافو مامي يا مستقيم. فاتي كيف جاتك فكرة باش متي هاد ماما كايده مزيون صراحة داكشي كيحمق. ياك شكرا بزاف. هذه الفكرة كانت انا وخوتي اتفقنا بالحق. انا هي اللي طبعا كنعرفو. انا اللي كنطيح لهم الافكار كنقولهم شنو تعملوا شنو يعني تقريبا كامل انا اللي تبارك الله عليك. قررت بالضبط وقررت بلي زينة تمشي عندك نتينا. اخترت باللي درت معاك قلت لك ضروري تخرج ماما. انا بقيت لا ياك لا بقيت الكلمة ديالك تبارك الله زعما فريمون توب دو توب. وماما تاهي فرحانة بزاف. انا اللي تصدمت هي الصراحه بنتي رشيده جات كتعدل لي كتسكسف لي. انا قلت لها ديك رشيدة. قالت لي البارح ياك هضرنا انا وياك في الواتساب. ايوا قالت لي عرفتي ملي تكون ماجا ماما عدل لها شويه ديال الماكياج بلا ما تعيق. شوف قلت لها واخا ديك الساعه واليوم بالدرع والله ما بقى والله قالت هي ملي تغدات ترخات بحال طاح لها الطونسيون ولا السكر ما عرفتش. المهم ترخات وديك الساعه ملي كنا خارجين بديت كنقول لها تولي اش نعدل لك والله هي كتضحك. قلت لك وبديت كنقول لها انا نعدلك وداكشي انا كنعدل لها وعينها عرفتي مدباري المره ديك الساعه شبابنا. المهم بقيت على هذا كحلت لا عملت لها الشرطه عملت لها هذا واخا مشات بالدموع الشرطه. صلاة سلام على رسول الله إلى
محمد الله جاي العلي صلاة سلام على رسول الله إلى سيدنا أصغر علي أصغر الله. ايوا قطعتوا الطرطه دابا؟ قطعنا وقيسنا انا وماما سنة. انا باقي ما قيس. انت تقيسوا ضروري وحقكم معاهم. باينه مزيونه صراحه، باينه مزيونه. لا غزاله لا غزاله باينه فيها ذاتها صح. وحقكم ها هو مرحبا بكم. انا بكم باش كنتولد بكم باش كن كلهم بكم كاينه وبكم غنبقى. بصح عندك الحق، هادشي اللي كاين. بيكم كاينه وبيكم عنا بقى. بصح لا خاطركم علي هي وكنموت عليكم بزاف. وانتوما هما السند، انتوما هما الحياة ديالي، نتوما عائلتي الكبيرة، حيت ما كنمشيش عند العائلة ديالي بواحد بواحد. نتوما كنشوفكم كاملين ليكم، كنبغيكم بزاف. شكرا بزاف على الدعم ديالكم. كنتمنى يكونوا هاد الفيديوز اللي كنعمل كيعجبوكم، وشكرا لكم بزاف. كلمة الأم ديالي بيهم باش فاطمه الزهراء في وجه الابتسامه وهادشي هذا اللي هي فيه. الحمد لله الحمد لله. بيهم صراحه وبالدعم ديالهم كلشي ديالهم. يلا عقبال، يلا نعملوا حمله عقبال يوصلونا ل100 100 كا ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله عقبال المليون ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا رب. كل شيء قريب على الله ان شاء الله. بارك الله عليكم والسلام عليكم.